السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دوزتوا العيد؟ كي دوزتوا نهاركم؟ نتمنى تدوزوه بخير وعلى خير. هنايا في الصباح كما قلت لكم بعدا عيد مبارك سعيد، وباش ما تمناو يا ربي وبطول العمر، والله يرجعوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي. هنايا كنت كنسخن في المسمنات ودرت لكم هكا طليله في البالكو الشميسات تبارك الله. صافي وغادي نمشي نكمل نسخن المسمنات ديالي. المهم انا ما مشيتش للمصلى، المهم غادي نشارك معكم، ضروري نشارك معكم اجواء ديال المصلى. واخا ما مشيتش، اختي مشات للمصلى، قلت لها ضروري تصوري لي الاجواء. غنشارك معكم الاجواء ديال المصلى، وغنشارك معكم فطوري، وغنشارك معكم بزاف د الحويجات. المهم غنشارك معكم نهاري من الصباح حتى العشية ان شاء الله، ونتمنى تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. ومرحبا بكم ومرحبا بالجميع. كنتمنى اللي ما اشتركش في القناة يشترك ويضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم في الفيديوهات الماضيين. كنتمنى اللي ما شافهمش يمشي يشوفهم، ومرحبا بكم وعيدكم مبارك سعيد مرة اخرى. هنا كنحط الحليوات في التبصيل. المهم اتاي عمرت اتاي وكنحط الحليوات كما كتشوفوا. صافي وغادي نسخن سميتو المسمن، راه سخنتو، غنسخن كذلك المخمار. صافي ما درتش شي حاجة، كنت بغيت نصايب مخنفر ولكن ما ساليتش، ما نعستش بكري وما قدرتش نفيق. صافي تا سمعتهم غادي يمشيو، سمعتهم فاقوا غيمشيو للمصلى. صافي وانا طلبست ولدي، قال لي بغيت نمشي فيقيني باش نمشي معاهم. نط لبست حويجاتو صافي ومشى معاهم. صافي ونط حتى انايا باش نعمر اتاي ونوجد الفطور بما يرجعوا. صافي هنايا وجدت، عمرت اتاي ووجدت كلشي. هنايا مسمنات والمخمرات سخنتهم وشوية التميرات صافي واتاي كما كتشوفوا. مالك اجي مالك درقي هذاك وشدي عليه. هنا صافي راه صلاو الناس وبداو كيمشيو وجلسوا شوية، خلاو الدراري يلعبوا شوية في الطبيعة هذه شوية ورجعوا من بعد ديك الساعة. رجعوا، المهم ما تعطلوش، جلسوا شوية صافي ورجعوا للدار. سمعتهم جايين، نزلت باش نحليهم باش نصور. انا فرحانة اكثر منهم. برافو. فين مالك؟ يلا بلاتي شعلي الضو مالك. يلا اجي واجي، يلا زيد، يلا زيد اطلعوا، يلا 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 اطلعوا، يلا اطلع سير. نشوف قفيطين، نشوف هاي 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 وجليلبات. كتشيتنا منهم سرتا كتشي تاغرو ما شتنا منهم. هنا طيبنا كسكسو للغدا، درنا كسكسو باللحم وخيزو والتفايه، والقرعه بطبيعة الحال. صافي وهنا في العشية خرجنا مشينا للمقبره ونزوروا جداتنا وولدي الله يرحمه. المهم هذه هي عشيوتنا. المهم نتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين يا رب العالمين في هذا اليوم يا رب، في هذا اليوم المبارك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. هنا فين دفنت ولدي الله يرحمه، اللهم اجعله من طيور الجنة يا رب يا رب. مومو صغير الله يرحمه، بحال القبر ديال خوك امير، بحال القبر ديال خوك امير الله يرحمه يا ربي. اللهم اجعلهم، اللهم اجعله من طيور الجنة يا رب. هنا جينا لواحد الغابة، واحد المنتزه، صافي نضربوا فيه دويره ونجلسوا نرتاحوا ونشموا ريحه الربيع وريحه الشجر ونخرجوا شوية من الكوزينة. هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وما تنسونيش في اللايك، ومرحبا بالجميع كيف ما العادة، وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم ومرحبا بكم. وما ننساش الفيديو اللي قلت لكم غنشاركو معكم، غادي نشاركو معكم قبل من بعد هذا الفيديو ان شاء الله. غادي نشاركو معكم. غير قلت نحط لكم دابا اليوم العيد، نحط لكم فيديو ديال العيد، ومن بعد هذا الفيديو نحط لكم الفيديو اللي قلت لكم غنحطو. ومرحبا بكم. وكان حتى حد هنا. هما العجبات ما يبغوش الناس مشاو عند الحباب ديالهم.